السلام عليكم الخوت. كما عارفين لابليكاسيون حنا قربنا نكملناها، ولكن قربنا نكملناها ويجينا واحد الميساج قال لك اسيدي خاص يكون البحث مثلا في هاد الكوارتيز بحال هكاك من دير فوا مثلا يكون فيهم واحد البحث ماشي بحال هكا ستاتيك وسامبل. ولكن انا نوريكم واحد القلب، حنا نخليو هاد الباج هادي ستاتيك وسامبل ونزيد واحد لاباج ديال البحث. فهمتوني؟ اوكي، شنو نمشيو نستعملو دابا؟ غنمشيو نستعملو داتا تيبل. نديرو لارافيل بحال هكا، تجينا هاد لارافيل داتا تيبل ديال ياجرا ياك. هاد ياجرا راه دراري عندك تحكم بنت. المهم هذا مكان، هادي هي الانستالاسيون. انا حنمشيو هكا، نجيو نحطو مثلا في كوماندر، نجيو نانستاليو ياك الخوت، ونمشيو نحطوها في النود ديالنا حتى هي. هنا في كود عندنا باكيت يوز ديالك، باكيت يوز نحطو هذا حتى هو، لا نحطو اللين ديالو. ياك الخوت، غير بغيت نتاكد من واحد الحاجه. المهم الخوت اللي يجرى الداتا تيبل ها هي تافيشات وهادشي مزيان. فهمتوني الخوت؟ تافيشات وهادشي مزيان. ودابا اشنو العمليه الثانيه؟ قالك السيدي الكونفيغوريشن، هادي راه بلا ما نديروها. ودابا البابليش، اوكي نديرو البابليش، نديرو فاندر بابليش ونختار احسن باش نكونو نطلع على الابليكاسيون ديالنا اش فيها. اوكي شنو كاين هنا؟ كاين لوج ignition trust course main service provider data table. كاين معايا شي حاجه هنا، ها تشتي data table هنا ماشي مشكل. نشوف شنو نديرو 13 ولا 20. 13 واش نجربو الا مثلا درنا 13 ثاني هنا كاع كاينش. is invalid واخا ماشي مشكل. 13 19. هذا مكان الخوت. واخ دابا getting started ياك introduction installation هادي نشوفو introduction، نشوفو شنو فيها. اكتشفوا معايا الخوت، خليكم تكتشفوا معايا وانا نكتشف بوحدي. فهو يلا ديمو ابليكيشن. اوكي الخوت، نمشيو نطبقو نيشان هاد لارافيل تيبل ديمو، نمشيو نطبقوها نيشان في الكارتي. صافي دابا شنو خصنا؟ اجي قبل ما نطبقوه اجي نمشيو مثلا الويب دوت بي اش بي ونشوفو نمشيو دابا الكارتيز مثلا هنا ونشوفو كيفاش غادي نديرو ليها. دابا هنا كاين واحد الكارتيز اندكس بحال هكا ياك غادي نمشيو غنديرو مثلا بحال هكا، غنديرو كارتيز اكستندد. فهمتيني؟ زعما واسعة زايدة extended سير الله index extended index extended يلا سيدي extended. مالها الكارتيز extended اش فيها؟ المهم دابا في الكارتيز index دابا مثلا درنا مثلا هنا index بحال هكا في الكارتيز اشنو كاين هنا؟ نديرو واحد
من هنا نديرو واحد الولوج الاكستندد ياك. شنو غادي نديرو هنا؟ div card body table body table كدا. اجي ندخلو مثلا نديرو هنايا نديرو واحد البوطون بحال هكا. هادو لي التي هذا ما نديرو به. كتبو لنا مثلا extended ياك. نحيدو مثلا هدا، نديرو مثلا index، نديرو index extended ياك الخوت. هو ما غاديش يسبب لنا مشكل. نتوما شوف يسبب لنا مشكل حيت حنا لصقناه في الويب. اوكي مزيان. منسوقيش انا في الديكور. اهم حاجه هو كلشي يكون عندي مزيان مرتاح. هذه وحده. ثاني حاجه هي غادي نمشيو مثلا هنا في سميتو في الكارتيز. نجيو نحطو مثلا هنايا فين هادشي، فين لا بلاتي قبل من هادشي اجي ندير واحد الاندكس اكستندد في الفيوز. هادي هي معروفه كتبقى تخبى. المهم حنا عندنا هاد القصيره كتعذبنا في النظر. مشكل هادي. المهم ماشي مشكل. اجي نشوفو هنا نديرو مثلا هنا. ها هو جينا هنا بحال هكا. نشوفو الفايل سميت الفايل لايوت. لا تونو بحال هكا. باش نديرو كلوز اول بحال هكا ونطلبو الاندكس اللي كاين متعلق في الكوارتيز ياك. هنا في هاد الكارتيز كنا غنزيدو شي حاجه. نيو فايل اندكس extended .php. فين اخوت هاد الاندكس اكستندد؟ شنو نخويو فيه؟ نخويو فيه داك الاندكس اللي كان نيت. الاندكس اللي كان غير هو ما يكونش على هاد الحاله هادي. اوكي الخوت ما يكونش على هاد الحاله. المهم خلي نحيدو هادي ولا نديرو هنا كارتيس السامبل. نديرو مثلا السامبل بحال هكا. نحيدو الاكستندد بحال هكا مزيان. باش نحيدو التيبل كامل ولا نحيدو تي هيد؟ لا نحيدو تي ار. لا نحيدو غير تيديات صافي مزيان بحال هكا. دابا حنا عندنا هادي. باش نديرو نمشيو نكريو واحد الكونترولر بعدا. كونترولر ديال الكوارتي ياك. كارتي كونترولر اوكي. نمشيو مثلا لتحت. باش منمشيوش لتحت نديرو مثلا اجي نتينا عطينا اخويا خاويه. نديرو مثلا index extended و غنديرو return view كارتيس index extended compact كارتيس. ما كاين لا كومباكت لا والو. صافي حيد عليا بحال هكا نيت. اجي نشوف الاندكس اكستندد كاين شي حاجه كدل على كارتيز؟ ما كاين والو حتى شي حاجه. صافي حيد عليا. اجي نشوف هنا اكس ديليتد ايتم. ما كاين لا اكس ديليتد ايتم لا والو. حيد عليا.
اوكي اوكي. دابا مثلا هاد الكارتيز هذا دزنا الاكستندد مزيان ياك الخوت. دابا غنجيو لشويه المعقول، غنديرو هاد اليوز هادي ديال لي 10 فين هادشي في الكارتيز. كارتيز لا كارتي كونترولر، مع هاد الكارتي كونترولر كنا نمشيو نديرو اليوز. احنا درنا اليوز ياك الخوت شاهدين مزيان. اوكي الخوت غنزو شي سطير من هنا. فين هو السطير اللي نهزو مثلا؟ هاد السطير عجبني. فين غادي نديرو نديرو غير هنا هاد الساعة هذا، و غنديرو شي فونكشن اخرى نديرو index extended data اوكي، ونديرو return بحال هكا. غير هنا غنديرو كوارتي صافي الخوت مزيان. دابا نجيو للويب ياك، نديرو مثلا هاد الكارتيز اكستندد ندير لها بحال هكا. انا اش نسميوها داتا ياك، نجيو هنا نسميوها داتا ياك، وغنجيو هنا نسميوها اوكي مزيان. دابا شنو والو، شنو نقلبو على هادي شوفو كي دايره. السلام عليكم. اجينا هنا صافي نشوفو كاين خطأ مكاينش خطأ. انا خوت شوفو الميساج اللعين اللي تيخرج ديما فاش كتبغي تستخدم الياج غطا ديما تيوقع ديما. يقولك داتا تيبل فين كاين شي داتا تيبل اسيدي؟ فين مكاين شي داتا تيبل تقدر تفل عليا؟ نقولو اجي يوز داتا تيبل ونشوفو مثلا. المهم الخوت نوريكم كيفاش حليت هاد القضيه هادي. اول حاجه بعدا درت رجون داتا تيبلز فانكشن، يعني بلا ما نعيط للداتا تيبل لا والو. هادشي لقيته في الدوكيومونتيشن نيت، هاد ماشي هاد الدوكيومونتيشن هادي ولكن لقيتها في هاد الدوكيومونتيشن هادي حاطينها هنايا. اي ريتورن فانكشن صافي سالينا هادي وحده. انا ريتورن كارتي اول تو جيسون كما درنا في الاول ياك، كنا دايرين ريتورن ترو هنايا وقيلا، ولكن هنا قالك تو جيسون واخا ماشي مشكل حطيناها تو جيسون هنا حيت نقلنا سطر كامل. المهم قلنا شويه خرج لي واحد بروبليم، قالك فور ايتش ارغيومنت فور ايتش نوت فاليد فهمتي، يعني كيعطي نيول كيعطي شي حاجه ما كتصلحش فور ايتش، كتعطي شي تيبل خاوي فهمتيني. وشنو درت؟ اف غاردي all كانت يعني الا كانت كبار من واحد، كنت واحد ولا اكثر فهمتيني. هنا كانت زيرو اجي ليا لهنا كانت زيرو ريسبونس جيسون غاردي اول باش يحول لي غاردي اول نيسان لجيسون بلا ما يدخل لداتا تيبل. اوكي حيت داتا تيبل ما عندهاش هاد القضيه هادي، خصهم يديروها هما. المهم داتا تيبل غاردي اول جيسون هنا. المهم راه باين ياك الخوت صافي هذا ما كان. الخوت من الاحسن نسد الفيديو ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.